هذه طبخة راح تكون خاصة جدا جدا مع مستوى عالي جدا من العود الراقي، عود كمبودي بايلين، تنظيف عود الغابة. مستوى راقي جدا من العود بعد ما تم تصفيته وتم إزالة كل الشوائب اللي كانت نازلة من تنظيف عود الغابة بايلين، ونزعت عنه وصفيته وخليته عود صافي، ومليت هذا الجدر حاليا 22 كيلو، مليته على الآخر. هذا طلب خاص للأخ بو يوسف من الكويت، الأخ بدر الحمادي صاحب حساب عود التميز. الصراحة بحياتي ما طلب مني هذا الطلب الغريب، لكن بشكل راقي جدا وبشكل متميز جدا. بحياتي ما مر علي أساسا شخص يطلب مني هذا الطلب المكلف، مكلف بالفعل. منو أساسا كان يتخيل يوم من الأيام أنه ممكن يقطر ويطلع دهن عود إنتاج غابة؟ فالصراحة العملية مكلفة، لكن أنا أتمنى لها كل النجاح، لأنه بصراحة متشجع الآخر، راح يحقق أهداف جدا قوية. هذا قفزة غير عادية في عالم العود، هذا لازم يسجل ويدون، هذا فخر جدا قوي.